وناخد المستحقات بتاعتنا منهوبه. كان نازلين الحوافز اللي هي 30% من سنتين اتشالت، مش عارفين اتشالت ايه وما جاتلناش تاني. شغالين 12 سنه، شغالين و18 سنه 19 سنه، يعني كل عقودات مفيش، حتى الزياده اللي بتجي لنا كل سنه مفيش حد بيجيله خالص، لا هو مفيش حد بياخد حاجه خالص. يعني مش التامينات يقول لك احنا ما نعرفش حاجه، انتوا تبع الوزاره، نيجي الوزاره تبع المديريه، والمديريه بترمينا على الوزاره ومحدش، مش لاقيين حل مع حد. حتى الزياده اللي بتنزل كل سنه ب 10% و30% شالوها. يعني احنا مرتبنا ثابت 250 جنيه بقى لنا 13 سنه. بعد ما جينا مضينا العقد ب 333 جنيه، لقينا ان احنا بنقبض 247 جنيه، الباقي ده راح فين؟ فين المعاش بتاعنا؟ فين معاشنا؟ انت مين؟ في رائدات جم يعني قدموا تاني جدد. احنا على ميزانيه صحه المراه، احنا على ميزانيه صحه المراه من اول ما اشتغلنا. جينا رحنا على ميزانيه الصحه، قالوا لكم ان احنا بنقبض وبناخد 30%، قعدنا ناخدها فتره، جم راحت مقطوعه عننا، مش عارفين ليه، مش من حقكم عشان انتوا على باب تاني ومالكوش اي، مش انتوا غير عاملين بالوحده. قالوا ان انتوا دول على باب اول ولهم ميزات عنكم، يعني احنا زي الخيل، يعني ناقص بس ان هم يضربونا بالنار كاننا تركنا تحت البلاط. ايوه جابوا بقى.